بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم معايا على قناة اميرة والكروشيه. يا رب تكونوا كلكم بخير وصحة باذن الله. فيديو النهارده سهل جدا، هنشتغل مع بعض وردة مجسمة شكلها حلو ورقيق وكمان سهلة جدا في شغلها. انتي طبعا تقدري تزيني بالوردة دي اي حاجة انتي عايزاها، ممكن تركبيها على فستان او طاقية. انا كنت في الفيديو اللي فات اشتغلت بندانة وكنت مركباها عليها، كانت عطيها شكل حلو جدا. انا هنا اشتغلت الوردة سادة وهنا اشتغلتها لونين، وده شكلها وهي لونين، وفي الحالتين شكلها حلو جدا. الخيوط اللي هتشتغلي بيها اي خيوط متوفرة عندك، تكون قطن او تكون صوف رفيع. انا هنا اشتغلت بخيط اليس ديفا، انتي طبعا تقدري تشتغلي باي خيوط في سمك اليس ديفا هتديكي نتيجة حلوة، وكل ما الخيط كان ارفع الوردة هتطلع احلى معاكي. تمام، يلا بينا نبدأ مع بعض ان شاء الله في تنفيذ الوردة. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجة بتعملي دايرة سحرية، وانا بعمل الدايرة السحرية بشتغل عقدة البداية وبوسعها وبدخل اشتغل جواها على طرفين الخيط مع بعض. تمام، انت هتعملي الدايره السحريه بالطريقه اللي انت متعوده عليها. السطر الاول عندنا عباره عن 10 غرز حشو، فانت في اول السطر هترتفعي سلسله، والسلسله دي سلسله ارتفاع، يعني مش بتتحسب معانا غرزه حشو. وهتدخلي كده جوه الدايره السحريه تشتغلي 10 غرز حشو، وغرزه الحشو بتسحبي اللفه، وبيبقى عندك لفتين على الابره بتاخديهم كده الاتنين مع بعض بسحبه واحده. كده اشتغلنا غرزه حشو. هنشتغل كده 2 3 4 5 6 7 8 9 10. يبقى احنا كده ارتفعنا سلسلة واشتغلنا 10 غرز حشو. هتدخلي كده ما بين سلسلة الارتفاع وغرزة الحشو الأولى وتسحبي اللفة وتعديها من على اللفة اللي على الإبرة بمنزلقة. تمام، كده احنا قفلنا السطر الأول اللي كان ماشي معانا عبارة عن سلسلة ارتفاع و10 غرز حشو. هتسحبي بقى كده اللفة وتضيقي الدايرة السحرية عندك، وهتقفلي الخيط كده بإبرة التقفيل من ظهر الشغل عشان ما يفكش منك. السطر التاني هترتفعي سلسلة، والسلسلة دي هنيجي نقفل فيها في آخر السطر وهتبين معانا غرزة حشو. بعد كده هتشتغلي 3 سلاسل وهتاخدي لفة على الإبرة وهتدخلي جوه أول غرزة حشو، هتشتغلي جواها عمود بلف، وهتسيبي هتسيبي غرزة حشو جوه التانية، هتدخلي تشتغلي غرزة حشو. بعد غرزة الحشو بتشتغلي 3 سلاسل وبتاخدي لفة على الإبرة، وعلى نفس غرزة الحشو اللي اشتغلتي عليها غرزة الحشو بتشتغلي عليها عمود. وهو ده الجزء اللي بيتكرر معانا، ان احنا بنسيب غرزة حشو وعلى اللي بعدها بتشتغلي غرزة حشو وبتشتغلي 3 سلاسل وعمود جوه نفس غرزة الحشو. تمام، ودي اللي هنشتغل جواها ورقة الوردة في السطر الجاي. بعد كده بتكرري، فبتسيبي غرزة حشو وبتدخلي على غرزة الحشو اللي بعدها وبتكرري، بتشتغلي غرزة حشو 3 سلاسل وبتشتغلي عمود، بتسيبي غرزة حشو بتشتغلي على اللي بعدها غرزة حشو 3 سلاسل عمود. يبقى احنا بنشتغل جوه غرزة الحشو غرزة حشو 3 سلاسل عمود، وبنسيب غرزة حشو وبنشتغل على اللي بعدها. فكده بقى عندنا الجزء متكرر 5 مرات، 1 2 3 4 5، وعندنا الوردة من 5 ورقات هم دول البداية بتاعتها. هنا بقى بنقفل السطر، احنا بيبقى فاضل عندنا غرزة حشو، فهندخل كده على سلسلة الارتفاع اللي قلنا هنقفل فيها ودان غرزة حشو، وهتسحبي اللفة وتعديها من على اللفة اللي على الإبرة بمنزلقة، وده كده السطر التاني عندك. تمام، السطر التالت والسطر التالت هتتكون عندنا أول وردة. تمام، أول حاجة احنا عندنا هنا 3 سلاسل، احنا بندخل وبنشتغل جوه ال3 سلاسل، فبتدخلي كده جوه ال3 سلاسل وبتشتغلي غرزة حشو وبتاخدي لفة على الإبرة وبتدخلي جوه نفس ال3 سلاسل، بتشتغلي 8 أعمدة بلفة 1 8. تمام، 1 2 3 4 5 6
7 8. بعد ما اشتغلتي العمود الثامن بتدخلي جوه نفس ال3 سلاسل بتشتغلي غرزة حشو، ودي كده اول ورقة من الوردة. احنا عندنا هنا عندنا هنا في عمود وبعديه غرزة حشو، بتدخلي كده ما بين العمود وما بين غرزة الحشو وبتعملي منزلقة عشان تثبتي بيها ورقة الوردة. وبنكرر، هتدخلي جوه ال3 سلاسل، يعني الشغل عندك هنا جوه ال3 سلاسل، بتعملي كده غرزة حشو وبتشتغلي 8 أعمدة بلفة. 1 2 3 4 5 6 7 8. اشتغلتي ال8 أعمدة بتشتغلي غرزة حشو. تمام. هنا بقى ما بين العمود وما بين غرزة الحشو بتنزلي كده من تحتهم وبتعملي منزلقة. ودي كده تاني ورقة عندك. نشتغل مع بعض الورقة التالتة وانت هتكرري. هتشتغلي في الأول، بيبقى عندك في الأول غرزة حشو وبعدها 8 أعمدة بلفة. 1 2 3 4 5 6 7 8. اشتغلتي ال8 أعمدة بتشتغلي غرزة الحشو جوه نفس ال3 سلاسل، يعني جوه ال3 سلاسل بتشتغلي غرزة حشو 8 أعمدة غرزة حشو، وبتثبتيها كده بمنزلقة ما بين العمود وما بين غرزة الحشو اللي في السطر اللي تحت. تمام. هتكرري كده، هيبقى عندك بس فاضل ورقتين هتشتغليهم وهنيجي نقفل السطر مع بعض. اخر السطر بعد ما اشتغلتي الورقة رقم 5 هنا هندخل برضو ما بين العمود وما بين ال3 سلاسل وهنعمل منزلقة. تمام. وده كده شكل اول وردة عندك في الوردة المكثفة. تمام. احنا عندنا الوردة مكونة من 5 ورقات، 1 2 3 4 5. احنا دلوقتي هنشتغل في الوردة التانية. تمام. اللي هي الوردة الكبيرة. فانت هنا بتسحبي اللفة كده، تسحبيها شوية كده، والشغل عندنا هيبقى في ظهر الشغل. انت عندك هنا في الجزء ده كان عندك بيبقى ارتفاع 3 سلاسل وبعدين بتشتغلي عمود، بتشتغلي حشو 3 سلاسل عمود. فاحنا هنا هندخل ما بين غرزة الحشو وما بين العمود تحتها كده من ظهر الشغل، هندخل كده من تحتها وهنسحب اللفة. تمام. فانت هنا هتاخدي لفة على الإبرة عشان احنا هنشتغل عمود، هتاخدي لفة على الإبرة كده وهتدخلي بنفس الطريقة تحت غرزة الحشو. تمام. هتدخلي تنزلي على غرزة الحشو اللي في السطر الأول. يبقى انت كده فين؟ انت كده ما بين ال3 سلاسل والعمود. هتدخلي كده وهتسحبي اللفة وهتشتغلي عمود بلفة. تمام. بعده بتشتغلي 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7، وتاخدي لفة على الإبرة وبنفس الطريقة تدخلي في نفس المكان كده. تمام. اللي هو تحت الأعمدة على غرزة الحشو اللي تحت ال3 سلاسل عمود. تمام. بتدخلي كده وبتسحبي اللفة وبتشتغلي عمود، وده كده اللي هيتكون عندنا في ورقة الوردة الكبيرة. تمام. هتاخدي لفة على الإبرة وهتكرري، بتشتغلي عمود فين؟ تروحي على الورقة اللي بعدها. تمام. الورقة اهي اللي بعدها تحتها كده في ال3 سلاسل والعمود كنا عاملين حشو 3 سلاسل عمود، بتدخلي ما بين الحشو والعمود تحتهم كده على غرزة الحشو اللي في السطر الأول، وبتتني الشغل كده وبتشتغلي جواها عمود و7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7، وبتاخدي لفة على الإبرة وبتدخلي تاني في نفس المكان اللي هو على غرزة الحشو اللي تحت الحشو 3 سلاسل عمود. تدخلي كده وبتشتغلي عمود. تمام. ده كده الشكل عندك. وبتاخدي لفة على الإبرة بعد العمود التاني اللي بعد ال7 سلاسل وبتروحي على الورقة التالتة. الورقة التالتة بنفس الطريقة اهي كده، تدخلي الإبرة من ظهر الشغل وبتنزلي على غرزة الحشو وبتروحي تانية الشغل بقى عشان تشتغلي مظبوط مستريح يعني. تشتغلي عمود 7 سلاسل
وعمود في نفس المكان. يعني انت بتنزلي على غرزة الحشو. تمام، هتكرري كده مرتين كمان وهيبقى ده الشكل عندك. هتكرري كده وهنيجي نقفل السطر مع بعض. بعد ما اشتغلتي خلاص ال7 سلاسل واشتغلتي تاني عمود، هنا بقى عندك العمود ابو لفة. تمام، فبتدخلي على العمود ابو لفة كده وبتقفلي بمنسلقة، وده كده ظهر الشغل عندك. وانت كده بقى عندك العمود 7 سلاسل عمود متكررين 5 مرات، 1 2 3 4 5، هيكونوا لك 5 ورقات بتوع الوردة الكبيرة. احنا دلوقتي هنشتغل جوه ال7 سلاسل. فاول حاجة هتعملي غرزة حشو، هتاخدي لفة على الابرة وهتشتغلي 3 اعمدة بلفة، 1 2 3. بعد كده بتشتغلي 3 اعمدة بلفتين، هتاخدي لفتين على الابرة، والعمود ابو لفتين بناخده عدد لفته على 3 مرات. بتسحبي لفة كده وبيبقى عندك 4 لفات على الابرة، هتاخدي كل لفتين مع بعض على 3 مرات. تمام، هتاخدي لفتين على الابرة وتشتغلي تاني عمود بلفتين، تاخدي لفتين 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 على 3 مرات، هتاخدي لفتين على الابرة وتشتغلي تالت عمود بلفتين، تاخدي عدد لفته كده على 3 مرات. يبقى احنا كده اشتغلنا غرزة حشو 3 اعمدة بلفة 3 اعمدة بلفتين. هتشتغلي 3 سلاسل وبتكرري، بس بتكرري بقى ايه، بتشتغلي في الاول ال3 اعمدة اللي بلفتين، فبتاخدي لفتين على الابرة وتشتغلي 3 اعمدة بلفتين، 1 2 3 كده اول عمود، كده تاني عمود، كده تالت عمود. بعد كده بتشتغلي 3 اعمدة بلفة، تشتغلي كده عمود 2 3. تمام، بعد كده بتشتغلي غرزة حشو، وعلى الفراغ اللي ما بين العمود والعمود بتدخلي كده وتشتغلي برضو غرزة حشو. وده كده شكل اول ورقة معانا، واللي اشتغلناه مع بعض ده هو اللي بيفضل يتكرر معانا في ال4 ورقات اللي بعد كده. انا هشتغل معاكي ورقة كمان وانت هتكرري بعد كده. اول حاجة احنا بندخل جوه ال7 سلاسل، بنشتغل غرزة حشو، وبعدين بنشتغل 3 اعمدة بلفة، 1 2 3. بعد كده بنشتغل 3 اعمدة بلفتين، 1 2 3. يبقى احنا كده اشتغلنا غرزة حشو 3 اعمدة بلفة 3 اعمدة بلفتين. بنشتغل بعد كده 3 سلاسل وبتاخدي لفتين على الابرة وبتشتغلي 3 اعمدة بلفتين، 1 2 3 و3 اعمدة بلفة، وغرزة حشو، وما بين العمودين بتعملي برضو غرزة حشو. تمام، وده شكل الورقة عندك. احنا كده بقى عندنا ورقتين، هتشتغلي ال3 ورقات اللي بعد كده بنفس الطريقة. تمام، ده كده شكل الوردة بعد ما كررنا ال3 ورقات. بقى عندنا 1 2 3 4 5. تمام، وزي ما انتي شايفة كده الوردة هنا بقت مجسمة وعطيتها شكل جميل. احنا كده فاضل لنا سطر وتخلص معانا الوردة. اخر السطر هنا بعد ما اشتغلتي خلاص غرزة الحشو جوه ال7 سلاسل، هتشتغلي هنا غرزة حشو. واحنا هنا هنبدأ السطر بان احنا هنشتغل على كل غرزة حشو وعلى كل عمود غرزة حشو. هتدخلي كده على اول غرزة حشو تشتغلي عليها غرزة حشو، على التانية غرزة حشو اللي هو العمود، وعلى العمود اللي بعده غرزة حشو، على اللي بعده غرزة حشو، على كل عمود بتشتغلي غرزة حشو لحد ما بتوصلي لل3 سلاسل. تمام، بعد ما اشتغلتي كده غرز الحشو بتدخلي جوه ال3 سلاسل بتشتغلي غرزة حشو وكمان غرزة حشو، يبقى اشتغلنا غرزتين حشو.
هتشتغلي سلسلتين وبتقفلي على الطرفين كده بتوع غرز الحشو كده، تمام، بتقفلي منزلقة. فانت كده عملتي غرزة بيكو من سلسلتين، غرزة البيكو اللي هي الدايرة الصغيرة دي، وبترجعي تاني تشتغلي غرزتين حشو جوه الثلاث سلاسل. يبقى احنا كده جوه الثلاث سلاسل اشتغلنا غرزتين حشو وغرزة بيكو من سلسلتين وغرزتين حشو. ترجعي تاني تشتغلي على الأعمدة غرز حشو كده، 1 2 3 على الثلاث أعمدة اللي بلفتين، 4 5 6. اشتغلنا 3 كده على الثلاث أعمدة اللي بلف. فاضل كده غرزة حشو هتشتغلي عليها غرزة حشو، فكده اشتغلنا 7 غرز حشو على الثلاث أعمدة اللي بلفتين والثلاث أعمدة اللي بلفة وعلى غرزة الحشو. أما على غرزة الحشو اللي هي كانت ما بين العمودين دي بتعملي عليها منزلقة، بتدخلي كده وبتسحبي الخيط وبتعديه من على اللفة اللي على الإبرة بمنزلقة، تمام. وده كده بقى شكل الورقة عندك، وده كده الشكل النهائي للورقة. بتكرري وبتروحي بقى تشتغلي بنفس الطريقة، بتشتغلي على أول غرزة حشو غرزة حشو، وبتشتغلي على كل عمود من التلاتة غرزة حشو، وكل عمود من التلاتة اللي بلفتين غرزة حشو. أول ما بتوصلي للسلسلتين بتشتغلي جواهم غرزتين حشو، 1 2، وعلى غرزة الحشو رقم 2 بتشتغلي بيكو من سلسلتين، يعني بتشتغلي سلسلتين وبتدخلي على اللفتين كده بتوع غرزة الحشو، وبتسحبي اللفة بمنزلقة تعديها من على اللفة اللي على الإبرة كده، الدايرة الصغيرة دي اسمها غرزة بيكو. ترجعي تشتغلي غرزتين حشو في نفس جوه الثلاث سلاسل، وبعد كده بترجعي تشتغلي على كل عمود غرزة حشو، 1 2 3 4 5 6، وعلى غرزة الحشو اللي هي آخر واحدة بتبقى عندنا في جوه السلاسل. وهنا بقى غرزة الحشو اللي اشتغلناها ما بين العمودين دي بنشتغل عليها منزلقة، تمام. وده كده شكل الورقة لما خلصت معانا. زي ما انت شايفة كده شكلها جميل جدا وكمان سهلة جدا في شغلها. هتكرري بقى كده لحد ما توصلي لآخر السطر، وهنرجع نقفل السطر مع بعض. آخر السطر بعد ما كررتي هتدخلي كده في آخر السطر وهتعملي منزلقة ما بين على غرزة الحشو اللي كانت ما بين العمودين. هتدخلي كده وهتسحبي اللفة وهتعديها من على اللفة اللي على الإبرة، هتعملي منزلقة، تمام. المنزلقة دي هنقفل بيها السطر، فهتسحبي اللفة كده وهتسحبي اللفة الأخيرة وهتقصي الخيط. بعد ما بتقصي الخيط بتثبتيه في ظهر الأعمدة كده، في ظهر الشغل بتدخليه من تحت الأعمدة وتثبتيه كويس بإبرة التقفيل. ده كده شكل الوردة بعد ما خلصت معانا، وزي ما انت شايفة شكلها حلو جدا ورقيقة خالص وكمان سهلة جدا في شغلها. انت بقى لو عايزة تركبي لولاية هنا كده هتجيبي لولاية وهتركبيها بإبرة التطريز، تمام. وده كده هيبقى شكلها، هتديكي شكل جميل. انا كده خلصت معاكي فيديو الوردة، يا رب الشرح يكون كان واضح ليكي، وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد. ولحد ما نتقابل اسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.